في الغالب انت سمعت عن الوحدة 3 تلاتات والوحدة 3 سبعات والوحدة 3 تسعات بالجيش المصري، بس النهاردة هنتعرف على طبيعة عملهم وايه مهامهم وايه كمان الفرق ما بينهم. هنتكلم في الاول عن الوحدة 3 تلاتات، ودول تابعين للشرطة المصرية، وهم بيعتبروا الأقوى في الشرطة المصرية لأنهم بيحصلوا على أعلى درجات التدريب والكفاءة، فمهمتهم بتكون أي حاجة لها صلة بالإرهاب أو تحرير رهائن وكمان مكافحة الشغب والإرهاب وتجار السلاح. فكده تعرف إنها بتختلف عن الشرطة المصرية العادية اللي هم بيتعاملوا مع المواطنين العاديين اللي في الشارع، لكن التلات تلاتات بيتعاملوا مع العناصر الخطرة جوه مصر. الوحدة 3 تلاتات مشهورة بالنمور السوداء، ومن ضمن مهامهم زي المداهمة اللي عملتها وهي بتقتحم البؤر شديدة الخطورة زي اللي حصلت في مداهمة خلية عرب شرقس بالقليوبية. نتكلم بقى على الوحدة 3 سبعات. طبعا الوحدة 3 سبعات قتال أقوى بكتير من التلات تلاتات لأن درجة التدريب أعلى من التلات تلاتات وجاهزيتهم كمان أعلى، واللي بيخدم في الوحدة 3 سبعات لازم يكون ضابط أو صف ضابط صعقة متميز، وفي الغالب بيكون واخد فرقة سيل، وفرقة سيل دي بتكون الأعنف والأشهر في العالم. طب الوحدة 3 سبعات بتاخد أوامرها من مين؟ الوحدة 3 سبعات تابعة لقوات الصاعقة المصرية، فبتاخد أوامرها من قائد الوحدات الخاصة ومن وزير الدفاع، فأي مهمة صعبة أو معقدة داخل مصر اللي بيقوم بيها هي الوحدة 3 سبعات، ودي في حالة إن الوحدة 3 تلاتات محتاجة دعم، وأي مهمة بتكون صعبة على الوحدة 3 تلاتات فبتقوم بيها الوحدة 3 سبعات. ومهام الوحدة 3 سبعات الرئيسية بتكون تحرير رهائن، تفاوض مع الإرهابيين، واقتحام بؤر إرهابية في أماكن مغلقة، وبياخدوا كمان فرقة مقاومة إرهاب، في فرقة الضفادع البشرية، وفي فرقة النسف والتدمير. والوحدة 3 سبعات قتال كانت ظهرت في فترة 25 يناير، والوحدة ساعتها نزلت مكانين كانوا بيأمنوا مقرات أمن الدولة علشان يحموها لأنها كانت بتتعرض لهجوم، وقدروا يأمنوا المقرات. والمكان التاني هو كان سيتي ستار، وطبعا هم كانوا في المنطقة دي لأن المنطقة دي فيها منشآت أمنية وسرية مهمة جدا زي وزارة الدفاع ومقر المخابرات الحربية وكمان مناطق أمنية سرية عشان يأمنوا المواقع دي. ومن ضمن مهامهم كمان إن الوحدة 3 سبعات مكلفين إنهم يدربوا أفراد طاقم مصر للطيران عشان يتعاملوا مع عمليات الخطف والإرهاب اللي ممكن تتعرض لها الطيار. الوحدة 3 سبعات قتال هي وحدة مقاومة الإرهاب الدولي، وفيها نخبة من القوات الخاصة المصرية اللي بيقدروا يشتغلوا في عمليات خاصة وصعبة جدا. نتكلم بقى على أقوى الوحدات في الجيش المصري وهي الوحدة 3 تسعات. الوحدة 3 تسعات بتاخد أوامرها من 3 جهات، إما من رئيس الجمهورية أو رئيس الأركان أو من رئيس جهاز المخابرات الحربية. والوحدة 3 تسعات مختلفة عن الوحدة 3 تلاتات والوحدة 3 سبعات لأنه مهمتها بتكون خارج مصر مش جوه مصر، والأفراد اللي في الوحدة 3 تسعات بيكونوا أشخاص مؤهلين لأنهم بيمروا بحوالي 9 شهور تدريب. 9 شهور دول بيشوفوا فيهم أقصى أنواع التدريب، وأفراد الوحدة 3 تسعات بيكون المطلوب منهم إنهم يكونوا على أعلى درجات الجاهزية في ال 24 ساعة، ومن ضمن مهامهم إنهم بيقدروا ينفذوا عمليات اغتيال أهداف معادية وكمان خطف وتحرير واقتحام بؤر إرهابية شديدة الخطورة. وكمان مهمة جديدة يمكن حضرتك ما سمعتش عنها خالص زي العمليات التخريبية، دي مفيش منها كتير في العالم، ومهمتها إن بيتم إرسال قوات دورها إنها بتوزع العناصر في أماكن معينة في بلد معادية. العناصر دي بتفضل ساكنة وتستطلع وتجمع معلومات. زيادة على كده كمان ممكن يجي لها أمر إنها تنفذ عملية تخريبية. طب يعني ايه؟ يعني انها مثلا تفجر سكه حديد عشان تعطلها، تشيل البلد ديت، تضرب البنيه التحتيه، تقطع طرق رئيسيه، تستهدف منشآت حيوية، وده لو قررت البلد المعادية انها تحاربنا او تستهدفنا. فالقوات ما بيتمش استخدامها الا لما يحصل هجوم او اعتداء علينا، يعني الجيش المصري ما بيعتديش على حد الا في حالة الدفاع عن النفس. ومن ضمن مهام الوحدة 3 تسعات هي عملية في شمال سيناء سنة 2015، وكانت هجوم عناصر الوحدة 3 تسعات قتال على بؤر إرهابية، وعناصر الوحدة 3 تسعات قدروا يهجموا عليهم ويصفوهم. ومهام تانية كتير زي تأمين المتحف المصري. فانت كده عرفت باختصار معلومات بسيطة جدا عن الوحدات في الجيش المصري، لان فيه وحدات تانية وعمليات تانية محدش سمع عنها حاجة خالص لانها سرية جدا. فاحنا كده اتكلمنا باختصار عن الفرق بين التلات وحدات وبعض مهامهم. في النهاية اتمنى ان اكون شرحت لحضرتك شرح مبسط، ويا رب انصر مصر. سلام عليكم.